ومن أخطر مسالك المهالك ذنوب الخلوات، وقد كثرت وسائلها، ولا يزجر عن إثمها واقترافها إلا خوف الله ومراقبته. يقول ابن القيم رحمه الله: ذنوب الخلوات سبب الانتكاسات، وعبادة الخلوات سبب الثبات. وكلما طيب العبد خلوته بينه وبين ربه طيب الله خلوته في قبره. فليأخذ العبد حذره من ذنوب الخلوات مع أدوات الاتصالات، وعبادة السر تقي من نوازع الشهوات، والمراقبة في الخلوات ترسخ قدم الثبات. ومن أكثر العبادة في الخلوات ثبته الله عند الشدائد والمدلهمات. ومن خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل.